راكي مطلقه. انا كما تيقولوا خوتنا المصريين انت طالق. انا كنطلقها امام الناس. صافي بقات بيناتنا ذاك الورقة اداريه. راني بديت في الاجراءات، ما غاديش نقول شنو كندير، ما غاديش نقول النوايا ديالي شنو ناوي ندير، داكشي كيبقى غتعرفوه ولكن في وقته، ما غنسبقش الاحداث. انا ضابط اموري مزيان، ضابط اموري، عارف اش كندير، وغادي نمشي غير دقه دقه، لا زربه على صلاح. ولكن ما غاديش نتراجع، ما غاديش ندير بحال نوصل للوسط ونقول وانا كنتنازل، ما كنتنازلش. اضافه الى ذلك مازال غادي نتابعها على الشكايات الكيديه، جوج شكايات كيديين، جوج اللي هما جنايات. وعاد الشكاية الاولى ديال العقوق، ما العقوق؟ اش دخلني انا في شي عقوق؟ انت ولادك وانا مالي، انت ولادك وانا مالي، انت ولادك مثلا ما تفاهمتيش معاهم ولا عاقينك ولا عاقاهم، انا مالي؟ علاش تديري بيا شكاية ديال العقوق؟ واش انت امي باش انا نكون عاقلك؟ انت ماشي امي، علاش ديري بيا شكاية ديال العقوق؟ اش بيننا وبين شي عقوق؟ اش دخلني انا في شي عقوق؟ وزيد عليها الشكاية اللي في غرفة الجنايات ديال زنا المحارم، وزيد عليها الشكاية في غرفة الجنايات كذلك ديال الاتجار في البشر. سمعوا غير التهمة قداش، التهمة قد الجبل، الاتجار بالبشر. حي حي على غدايدي، حي على غدايدي، الاتجار في البشر. مع العلم على ان داك الشيء هذاك هي مولاته، وهي اللي كانت كديرو، وهي اللي اتجرت بينا في الاول فاش كانت يلاه فتحت القناة، وهي السباقه للقناة طبيعة الحال في الاسرة ديالنا، مرات اختها اختها وعمتها وكذا الى اخره. المهم هي التحقت باختها وبعمتها، وحنا ديك الساعة اسره صغيرة، ودارت فينا ما بغات. الاتجار، المعنى الحقيقي ديال الاتجار، ولكن ما تهضرش على داك الشيء. انا من بعد حتى انا ما لقيتش شي سبيل اخر من غير هذا اليوتيوب، لقيته حتى انا. كل واحد فينا، ماشي غير انا، نتحدى اي واحد كيقلب على يحسن الظروف ديالو، اي واحد فينا كيقلب وكيبحث وكيجتهد انه يرقي من راسو ويحسن المدخول ديالو ويحسن من الحالة ديالو ويحسن الوضعية ديالو. نكونوا متفقين، هادشي ما فيهش كاع النقاش، هذه مسالة واضحة، ما تجيش عندي انا وتولي تقول ودي ما انا كنقلب على طرف الخبز، كنقلب نحسن الوضعية ديالي، كنقلب انا على مدخول، انا باغي نعيش، انا باغي نربي وليداتي، انا باغي نكون بحال الناس. واش عيب؟ واش غير انا بوحدي في الدنيا؟ لا، كلشي شكون واضحين. حتى انا بقيت كنقلب على واحد المنفذ اللي ندخل، حتى انا اليوتيوب فعلا دخلت، بغات هي ولا كرهت، المهم دخلت، درت محاولات ودخلت حتى انا اليوتيوب. من بعد ما شبعت منها هي، يعني من بعد واحد الشهور ديال الاستغلال، وراكم عارفين هي مسحت الفيديوهات، ولكن راه الناس اللي متبعين راهم عارفين كيفاش كنا كنخدموا الفيديوهات ديالها انا وولادي وكل شيء كتستغلوا كيف ما بغات هي، وباللي حلالها هي، ولا من يحاسبها ولا من يراقبها، بحيث كانت كتجي تستفنا بحال الخرفان، وقفت هنا، وقفت هنا، اييه وقفت هنا، كتخيل هي شي حاجة غديرها، وبالتالي كتبقى كتخربق، المهم كتحكم فينا كيف ما بغات، وتاجرات كيف ما بغات، ودارت الفلوس، فلوس صحيحه ملايين صحاح. ومن بعد فاش انا بغيت غير نحسن وضعيتي، بغيت غير انا كي الناس، انا نايضه جايبه محاميه وكدير لي شكاية بالاتجار في البشر.